السلام عليكم. طبعا هالمرة ما تأخرت. شو كنت نشرت فيديو أنا؟ قبل 4 أيام، مدري 5، قبل المدرسة، وهسه نشرت فيديو. هذا دلالة شيء، دلالة اني انسان عندي استمرارية رهيبة. بس ما قلت راجع لكم ويا اليوم الوطني مال العراق وجاوبت على اسئلتكم، وهاي يعني اليوم هواي energy هواي. بس ما قلت لكم بالانستغرام، ها ما متابعني بالانستغرام؟ هذا حسابي، تابعنا بالانستغرام. واغلب الفيديوهات الجاية راح تكون يعني تقريبا الفعاليات نصها على الانستغرام او كلها. ليش نصح؟ يعني عندي غير برنامج مثلا اشارككم story عليه، والتيك توك هذا يلعب لنا افشل حركة سويت ستوريات، بس شغله توب درجه ما تنوصف. المهم هذا موضوعنا هسه. شاف المدير التنفيذي الشركة التيك توك اليوم هاي البنكة هسه المشكلة طفيها عرق عليك دوخ، شو اسوي لها مثلا هسه؟ بس اليوم راح نجاوب على اسئلتكم، بس مو هاي الاسئلة اللي شنو اسمك؟ لا بشرفك غير كاتب بس نادي. هل تحس نفسك انسان ناجح لو فاشل؟ حتى الناجح يحس نفسه انه هو ما مكفي، فاذا كان ما حس نفسه ما مكفي لان بعد ما وصل مرحلة الربع نجاح، نص ربع نجاح. انا اول شيء اول خطوة بديت بيها اللي صرت مشهور على تيك توك، بس بعد واو يلا تسألني هذا السؤال، فذاك حاليا مو فاشل، انسان طبيعي. شكرا لك. من هذا كتب طالع بس user شو اسوي لك انا؟ تشين شعورك للناس اللي تنتقدك؟ انا احبك ناس اللي تنتقدني بعد احسن. شافت ايش قد حلو لما تزيد تعليقات تيك توك. ثاني شيء انا ما اقول لك اني انسان يعني فيديوهاتي جيدة جدا ما تحتاج انتقاد، انا فيديوهات اساسا تحتاج انتقاد اكثر من مدح، فلذلك يعني ما عندي مشكلة ويا الناس اللي تنتقدني، اساسا ما بواعي التعليقات، فلذلك مو مشكلة، اكتب تعليقات من الباكر. وين تريد توصل؟ وين اريد اوصل؟ برايك يعني انسان فاتح قناة مال يوتيوب، فاتح قناة مال تيك توك، قناة مال تيك توك شنو؟ فاتح حساب تيك توك وانستغرام، وين يريد يوصل؟ يريد يوصل مثلا معلم لو مدرس؟ طبعا اريد اوصل للنجومية والعملاقة. لا كذب والله، يصير انسان. انا كاتب قبل ال bio مالتي قبل هذا شنو حتى يصير ال bio مالتني. المهم هدفي بالحياة أكون إنسان ناجح، بس هذا ال bio كنت كاتبه. أظن هذا ال bio القديم يجاوب على سؤالك الجديد. صارت مطولة. ممثل تحبه؟ ما أحب ممثلين، يعني ما أتعلق بمسلسلات، ما أنت دوختيني والله، يعني ما أتعلق بمسلسل ممثلين أو على مسلسل، فأشوف مسلسل تطلع بوجهي، تركي، هولندي، ألماني، أمريكي، روسي، حتى لو مصري ماشي بيجيت، حتى لو مصر كأن المصري مو جيد، يعني احنا العراقيين مو جيد بالمصري، المصري جدا جيد بالنسبة للعرب. هو خليجي كله نفس القصص، يطلع مدير وشركة، العراقي هاي تلقاه هنا الجيدين قاعد يطورون بصراحة. ولدت انا بالحلة، وين ولدت؟ بس سؤال جيد، باوع خليني اجاوبك جواب. ولدت بالحلة، يعطي جواب فلسفي مثلا. من اسمك؟ عباس. okay. كاتب التيار، والله حتى انا ما اعرف اياه. فاتح كاميرا وكل خلق عندي 37,000 مشترك، فاتح كاميرا وقاعد احس روح قاعد احكي ويا ملايين هنا، بس 37,000 مشترك. صدق 37,000 مو قليلة، تخيل 37,000 بفرعكم. اذا ما انترس ايش تريد اخسر لك؟ دارك لا تستهين بي. السبب اللي خلاك تبلش ال social media؟ 2019 كنت قاعد افتر بالمطبخ، جتني اختي قالت لي انت ما تحب يوتيوب؟ ما تفتح قناة مال يوتيوب؟ جاي تفتر هنا مدوخنا. رحت فتحت قناة، والله هذا السبب بس. كملت من 2019 صار لي 4 سنين فاضلها. يعني هواياتي انا يوميا تغير هوايات بصراحة، يعني ذيك الفترة ولحد هاي الفترة قالب على ال basket، اللي قالب على كرة السلة والطوبة. ماكو انسان عراقي مو عنده طوبة من الهوايات، يعني مو انسان مو نفس الهوايات، دائما تتغير. شي تكرهه بنفسك وتتمنى تتغير؟ انا انسان perfect، ماكو شغله اكرهها بنفسي. انت من يوم محافظة؟ بابل او بابل. اوقف خليني افهمكم شغله. الحلة قضاء في بابل، قضاء شنو ولا تسالني، ما اعرف شنو قضاء، لكن اظن اكو بالحله الحمزة، بابل الحمزة وبابل ومدري شنو. المهم انا بابل الحلة، طيب بعد الحي ساكن بيه. خلاص هو احب تقديم فيديو مال فيديوهات مال طيب بصراحة احس فيديوهات مال يوتيوب مملة، انا اعطيك مملة جدا جدا مملة. خصوصا ويا صوت البنكه. هي بس البنكه المنطقة حافز الفيديوهات. باقيات كل المملات. ليش قاطع؟ واحد كاتب لي ليش قاطع؟ ليش قاطع؟ السبب شي قاطع فيه بصراحة ما ادري شنو. كان خرب راسي، شغفي نازل من الفيديوهات. لذلك ارجع شغافي باليوتيوب وراح ادمر اليوتيوب. ثاني شي زاوية الكاميرا زينة، جيدة لو مو جيدة زاوية الكاميرا؟ حسها ابدا مو جيدة، ما اعرف ليش. بعد تريد دراسة براسي هندسة معمارية، بس تريد غير الدراسة فأنا حاطة براسي لا وايد براسي شغلات بصراحة، مو شغلة يعني وحدة بس، آلاف الشغلات براسي. تحس الزاوية مال الكاميرا جيدة لو انا احس هيك، والله احسها جيدة جدا. احس التصوير قاعد يطلع بجودة اكثر من قبل. وشلون قاعد تشوفون قاعد اسولف وياكم، يعني انتظر التصوير يصير 8 دقائق. طبعا انا مو طبعا انا حكيت هواي كلام ما له فائدة، فذاك راح اقطع، هذا قطع يصير فيديو 3 دقائق. استاذ وين اللي على على التيك توك، قصة مال انستغرام، قصة شنو احس روحي دوري. تعال تعال دقيقتين بس. قصة شنو؟ والله story مال انستغرام حتى نشر هذا 20 دقيقة او دقيقتين. لذلك ننتظر فيديو صار 8 دقائق، وصل لي الفيديو الجاي اذا تريدون اكمل او لا غيره. خليكم بخير. انا جرب وصفات المتابعين لو اكمل هذا الفيديو. ليش صرت فجأة نبي اكمل وصفات المتابعين؟ لو اكمل هذا الفيديو السلسلة الثانية مال جربت بس مو وصفاتي بصراحة، مو وصفاتي، جيب غير وصفات. انا مجرب وصفاتي، تخيل اسوي مرات مملة هاي السالفة. okay ان شاء الله هذا الفيديو ما اذا حط امال كبيرة يوصل 1000 مشاهدة على الاقل، لان ذاك الفيديو 13,000 ظهور ومشاهداته 650، يعني هالقد الرد ان شاء الله قوية. الله يطش. وصدق مناسبة اليوم الوطني للعراق، حاب اقول للعراق دمت سالم دمت سالم. المهم وانا بس كتبت بالعنوان مناسبة اليوم الوطني، اذا ما ارجع الفيديو اغير العنوان مو مشكلة يعني. okay يلا bye.